السلام عليكم. إذا مرحبا بالتلاميذ جداء مشترك. درس الدوال العددية فونكسيون نيميريك، التمثيل المبياني ريبريزونطاسيون غرافيك. إذا في هذا الفيديو غنحاولو نشوفو كيفية تمثيل دالة هندسية، كيفية إنشاء منحنى دالة لا ريبريزونطاسيون غرافيك. Donc, nos sous-paragraphes, le plan est rapporté à un repère OSJ. إذا المستوى منسوب إلى معلم OSJ. Définition. Soit f une fonction et df son domaine de définition. إذا لدينا دالة ولدينا df مجموعة تعريفها. L'ensemble des points M, X, F les X forment la courbe représentative de la fonction f. إذا شنو هو هاد لا كورب ريبريزونطاتيف؟ هو مجموعة النقط x f ل x، يعني مجموعة النقط التي أفصولها x وأرسمها f دو x. ملي كنقولو مجموعة النقط، إذا داك النقط خصها تنتمي لمجموعة التعريف، يعني هاد x خصها تنتمي لمجموعة التعريف. مثلا إلا كان عندنا واحد، مجموعة التعريف هي 1 5، فمجموعة النقاط يمكن لنا ناخد مجموعة من النقاط. إذا 1 f دو 1، مثلا 1.5 f دو 1.5. إذا جميع الأعداد المحصورة بين 1 و 5 يمكن لنا ناخد الصور ديالها، وبالتالي يمكن لي نحدد مجموعة من النقاط، وانطلاقا من داك النقاط كنحددو التمثيل المبياني. إذا التمثيل المبياني لا كورب ريبريزونطاتيف كنرمزلو سي اف على حسب الدالة. إلا كانت الدالة سميتها جي كنسميه سي جي. إذا سي اف est égal l'ensemble M x f les x tel que x appartient à df. إذا دابا كيف ننشئ التمثيل المبياني؟ Donc méthode pour tracer la courbe représentative de la fonction, on calcule des images en nombre suffisant et on présente les résultats dans un tableau de valeurs. إذا كما كنتو كديرو في الإعدادي، فلإنشاء دالة نحدد جدول القيم لو طابلو دو فالور. إذا كيفاش كنديرو نحددو جدول القيم؟ ناخد واحد المثال. Donc tracer la représentation graphique de la fonction f telle que f les x est égal 1 sur x carré plus 1 sur i, un intervalle i est égal l'intervalle fermé moins 2 3. إذا طلب منا إنشاء التمثيل المبياني للدالة f على المجال i اللي هو ناقص 2 3. إذا شنو قلنا؟ خصني نحدد واحد المجموعة من النقط. إذا النقط هي هذه. دونك حنا مثلا النقطة الأولى 0 f ديال 0. إذا كيفاش نحددو هاد النقطة؟ كناخدو 0 كناخدو نقط كتنتمي، يعني محصورة ما بين هاد ناقص 2 3. إذا f ديال 0 كنعوض في الدالة باش كنلقاها. إذا هي 1 على 0 أو كاري زائد 1. 1 على 0 أو كاري زائد 1 هي 1 على 1 هي 1. إذا هاد النقطة هادي ناخدو مثلا النقطة ان ديال 1 اف ديال 1. إذا نحسبو اف ديال 1 في الدالة. إذا هي 1 على 1 أو كاري زائد 1. إذا 1 أو كاري هي 1، يعني 1 على 1 زائد 1 أي 1 على 2. إذا 1 على 2 إلا قسمنا غتكون هي 0.5. إذا هي هادي 1 0.5. إذا كناخد نقاط وكنحدد الصورة ديالها ليماج ديالها. إذا كناخدو مجموعة من النقاط. حنا عندنا 0 1 2 3 ناقص 1 ناقص 2. إذا لإنشاء التمثيل المبياني أول حاجة كندير لي بوان، كنحدد هاد لي بوان في المعلم. إذا نبدا بزيرو 1. إذا هذا كيتسمى لاكس دي زابسيس. إذا هذا لاكس دي زابسيس وهذا لاكس دي زوردوني. دونك إكس كتمثل هنا والصور ديالها كتمثل على هاد لاكس هذا. إذا ناخدو نقطة 0 1. إذا 0 1. إذا هذه هي النقطة 0 1. النقطة 1 0.5. إذا لابسيس 1 ولوردوني 0.5 هنا. إذا
كيتلاقاو في هاد النقطة هادي. إذا دو 0,2. إذا لابسيس الأوسول جوج والأورتو بصفر فاصلة جوج، إذا تقريبا صفر فاصلة جوج، إذا غيتلاقاو في هاد النقطة هادي. 3 صفر فاصلة واحد، إذا 3 وصفر فاصلة واحد. ناقص واحد صفر فاصلة واحد، إذا ناقص واحد لابسيس صفر فاصلة خمسة، إذا صفر فاصلة خمسة هي هذه، إذا هاد لو بوان هذا. ناقص جوج صفر فاصلة جوج، إذا ناقص جوج صفر فاصلة جوج. إذا كنلاقي هاد النقاط هادو نقدر نمدد، لأن حنا مكيمكنليش ندير جميع النقط، كندير فقط بعض النقط ومن بعد كنمدد المنحنى. إذا هذا هو لا كورب دو اف، كنسميه سي ديال اف، يمكن لي نديرو اونتر بارونتيز.